ويا مساء الخير حبايبي. اليوم راح أعلمكم طريقة كثير حلوة تنفع حبايبي للكبار ولا للصغار ولا للأطفال ولا الرجال ولا النساء. هذه حبايبي الوصفة بتعالج البلغم والسعال وتقوي العظام وتزيل الالتهابات من الجسم. طريقتها كل سهلة وبسيطة وموجودة بكل بيت، وبنفس الوقت حبايبي ما في داعي، يعني على فكرة بتعالج البلغم اللي موجود والقديم بالجسم، يعني ما في داعي تشترين للمضادات وتعلمين جسمك على المضادات. الطريقة كالآتي وسهلة وبسيطة حبايبي. يا ريت قبل ما نبدي بالفيديو يا ريت حبايبي الكل تعمل لنا لايك وشير واشتراك، ودائما تفعل الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. الوصفة راح أحكي لكم عنها بطريقة 100%، وراح أحكيها بطريقتين. يعني شو إذا ما كان موجود الشيء الثالث، طيب شو بيصير تستعملون بديل عنه، طيب أو كيف نستعمله. كالآتي حبايبي راح نبدأ. أول إشي حبايبي راح نجيب نصف فنجان قهوة، نصف فنجان القهوة الصغيرة اللي نشرب فيه، نصف فنجان قهوة. ممكن تزيدين الكمية زي ما انت حابة من الطحينية الراشي، يعني بالعراق. يا ريت يكون مضمون 100%، ما مخلوط لا طحين ولا اشي، يعني تروحين للمعصرة ويعصروه قدامك عشان تاخذين نتائج 100%. يطلع معاه زيت السيرج، دائما من ينعصر السمسم ينزل معاه الزيت مالته، وهذا الزيت يسموه زيت السيرج، وهذا زيت السيرج رهيب لعلاج البلغم ولبحة الصوت. راح ناخذ كمان نصف فنجان، وممكن نزيد الكمية، ممكن نسويها فنجان قهوة. راح نضيف كمان معاه نصف فنجان من الزيت الزيتون الأصلي 100%، يعني إذا ما كان الأصلي ما راح تاخذين نتيجة. كمان وموجود بالأسواق، وموجود زيت الزيتون ومنتشر بكل الدول العربية والأوروبية وأي دولة. طيب راح ناخذ معاه حبايبي نصف ملعقة صغيرة، وسط عفوا، يعني هذه اكو اصغر من هذه الملعقة، بس احنا حناخذ هذه. من شو؟ من حبة سودا، حبة البركة، حبة السوداء. زين. واللي يحبوا عنده موجود هذا الرابع اللي دا اقول، خاف اذا واحد ما عنده مو ضروري تحطيه، بس اذا عندك حطيه. راح تاخذين ملعقة كبيرة من العسل. العسل يكون الطبيعي 100% إذا كان موجود، إذا كان ما موجود راح نزيله. طيب كيف راح كل هذا نخلطه مع حبة البركة؟ تكون مطحونة، تطحنيها انت بنفس الدقيقة، ما بتجيبيها مطحونة، لا بتطحنيها انت بنفس الدقيقة عشان الزيوت الطيارة اللي فيها تبقى، لأنها المطحونة من فترة بتنشف وتصير مثلها مثل التراب، يعني زيها زي التراب هي، ولا أي شيء مطحون، يعني فوائده أكثر من تكون انت تطحنيه بايدك. طيب تخلطيه كله مع بعض وتحطيه يعني بعلبه هيك، يا ريت زجاج، وتحطيه تحتفظين فيه عندك هيك بالمطبخ، مو ضروري بالثلاجه. شو راح تسوي كل يوم قبل الافطار؟ ملعقه للصغار، ملعقه بقد هذه. زين. للصغار من سن، من نقول صغار من سن 10 سنوات كما فوق، ملعقه بقد هذه. زين بقد هذه قبل الافطار اول ما يستيقظوا يشربوها، تعطيه اياها، وبعدين تكونين محضره كاسه ماء دافيه يشربها وراها. طيب للكبار ملعقه كبيره قبل الافطار، بعدها نشرب كاسه مي دافيه. قبل النوم للاطفال ملعقه وسط مثل هذه، وبعدها نشرب شو كاسه مي دافيه دفو، يعني الحراره مبينه فيها. والكبار ملعقة كبيرة. نستمر عليها وراح ناخذ حبايبي أروع النتائج. شو بتعمل هذه حبايبي الوصفة؟ بتزيل البلغم والسعال وتقلل الالتهابات وتقوي العظام بنفس الوقت. أتمنى حبايبي إنه هذا الفيديو ينال رضا الجميع، وأتمنى من عندكم اللايك والشير والاشتراك، ومع السلامة.